السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم راني رايحة ندير لكم تكمله الفيديو هذه. كنت وريت لكم كيفاش تخدموا من الفوق. اليوم رانا رايحين نخدموا le teint، نوريكم ال fond de teint اللي خدمت بها et en même temps نوريكم traçage تاع من تحت. ويعني بالمناسبة هذه حبيت نقول للزوج تاعي الف مبروك على 100,000 مشترك في القناة تاعو. كما على بالكم القناة تاعو تخص السياحة الداخلية والخارجية والمطاعم، يعني العفايس هذوما اللي تعرفوا شحال يسقام لك ال voyage تاعك الكاش بلاد راكي حابتها. Donc تحبوا تدخلوا القناة تاعو وزيدوا شوفوا واش كاين. كما البنات الاخر مرة خديتكم حابسين هنايا، كما راكم تشوفوا درنا لها من فوق. دوكا رانا رايحين نبداو نخدموا لها le teint تاعها. Bon، قبل ما نديرو le teint ثاني كنا رايحين نديرو les faux cils وكامل باش نبداو لها. هنايا البنات شوفوا liner لازم نرسمو، malgré انايا لهنا ما خرجتوش، mais لازم نرسمو باش ينحي هذيك البيوضيه اللي تجي فوق شفارتين، mais ما رانيش رايحة نخرجو. Donc نتوما لهنا تحبوا تخرجوه، تحبوا ديروه كيما درتو انايا، هذه ترجع لكم نتوما. بعد ما نكملوه كامل البنات تماك باش نبداو نديرو في les faux cils ونديرو même في جهة الدمعه. Donc اللي تحب تخرج الدمعة ثاني ديرها قبل ما دير les faux cils هكايا باش عينيكم ما يبقاوش يدمعوا من بعدها. ودوكا لهنايا البنات راني رايحة ندير لها les faux cils. ديري اللصقه تاعهم، وريت لكم déjà من قبل طريقه تركيب شفارتين هذوما الرموش. Donc دوكا راني رايحة ندير، تحبي ديريهم بيدك تحبي ديريهم باللقاط كيما درتهم انايا. ودوكا لهنايا البنات راني ندير لها في crème hydratante. لا قاعدة جنبك يبدا من البيت. وقبل ما ندير لها traçage اللي تحت عينيها، اول حاجة لازم ندير لها ال fond de teint، بعدها باش ندير لها traçage. والحس اللي راكم تسمعوا فيه دوكا البنات راني ندير مونتاج وانا دوكا راني راكبه في الطيارة، donc على بها راكم تسمعوا في الحس. راني الناس راهم يطلعوا، donc قلت ن profiter دوكا ندير لكم المونتاج تاع الفيديو هذه، parce que شوفوا كنت وعدتكم باش نديرها لكم، mais ولا غير طولت بزاف عليكم. تعرفوا مسؤولية تاع الدار وكامل، على هذه اللي طولت عليكم. ما كنت عارفه وحده خدامه مع المسؤوليات تاع دارها وكامل ماشي سهلة. دوكا البنات لهنايا ال fond de teint انا اللي استعملت لها هذه ال fond de teint اللي راكم تشوفوا فيها، و déjà وريتها لكم من قبل وخدمت لكم بها من قبل ودرت لكم ثاني طريقه التطبيق تاعها كيفاش. وكنت قلت لكم بلي ثاني هذه شريتها من فرنسا، و pour l'instant راني نخدم غير بها صراحة. غادي روحي حبسيها. ودوكا لهنايا البنات شوفوا كي درت لها ال fond de teint، دوك نبداو ندير لها في traçage اللي تحت عينيها. وانا الفيديو تاع traçage تحت عينيها كانت راحت لي، alors واش درت لهنايا مزية كانت عندي في تيك توك، كنت درتها déjà في تيك توك في الانستغرام، donc عاود طلعتها من تيك توك وعاود حطيتها لكم لهنايا parce que كاين بزاف اللي ما عندهمش تيك توك. اللي قلتوا لي ورينا كيفاش تراسيتي لها من تحت، اروحوا تشوفوا كيفاش درت لها. اول حاجة البنات هي اللي لازم نديروا la poudre libre تكثري، باش علاش هذيك ال fard à paupières اللي تطيح لك من تحت ما راهيش رايحة تلصق لك كامل. ومورا لهنا. هنايا شوفوا بديت ندير لها في الجال في الباج من la marque Forever، كنت هضرت لكم déjà عليه، تاعو يدير 140 الف. وكيما شفتوا باللي يبدا رقيق ومن بعد كات يبدا يهبط لتحت في الخشين شوية هكذا البنات، باش تبان العين مفتوحه. ودوكا بال pinceau هذا اللي راكم تشوفوا فيه، دوكا راني رايحة نبدا ندير لها في ال fard à paupières. انا حبيت لهنايا اللون اللي درت لها من الفوق، راني رايحة نزيد نديرو لها من تحت، ونبقى نتبع مع الباج هذا كامل اللي راهو من تحت، يعني نروح تحته هكايا باش تبقى العين مفتوحه. ودوكا لهنايا البنات شوفوا حكمت pinceau شوية خشين ونبدا شغل نلعب به من تحت هكا، ما يقعدليش خط تاع fard à paupières marron، فهمتوني كيفاش؟ ونبدا نجبد على برا. وكي كملت لها الدمج من تحت، دوكا جبدت لها بشوية تاع الباج. شوفوا لهنايا ال pinceau راني مسحاتو، راني شغل نجبد à peine باش ما يبانش خط باج هكايا رايح. واخر خطوة البنات هي تمسحوا كامل la poudre libre هذيك وزيدوا. كيما سمعتوا البنات في الفيديو هذه، كنت سجلتها déjà من قبل وكنت حطيتها في تيك توك، في الانستغرام، عاود حطيتها لكم لهنايا. normalement راهي مفهومه 100%. بعد تكملي كامل fard à paupières تاعك، لهنايا راكي رايحة تمسحي la poudre libre تاعك، تبقاي كيما نقولوا تنفضي فيها برك. ما تاكلي والو parce que toujours pas في الدار تدخلي زيدي عليهم. La crèche parce que علاش؟ ودوكا لهنايا البنات نروحوا ل rouge à lèvres. انا اخترت لها اللون هدايا ومن بعد زدت foncé تانيك فوقو شويه. كيما تقدروا ديروا معاه روج ولا بوردو ولا تقدروا ديروا في ال nude، يعني هادو من الالوان كامل يوالموا معاه، يوالمش برك معاه هذاك ال rose bébé، rose fuchsia، ما راهمش رايحين يوالموا معاه. وزدت لها تانيك فوقو gloss. وفي الاخر كامل شوية highlighter كما راكم تشوفوا. وهذه هي النتيجة النهائية بعد ما كملت لها كل حاجه. voilà البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو تاع اليوم، وتهلاو في روحتكم ونتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. سلام.